اكتشف العلماء موقعا غامضا في جزيرة مهجورة يقال إنه موطن حورية البحر. أثناء الاستكشاف ظهرت حورية البحر بملامح ساحرة وذيل لامع. انتشرت الصور وأثارت دهشة الجميع، لكن انتظر، هل هي حقيقية؟ ولكن قبل أن أكمل، إذا كنت تعتقد أن قطتي لطيفة اضغط على زر الإعجاب واشترك في القناة وضع لها قلب في التعليقات لإثبات ذلك. وإذا رأيت اسما غاليا عليك صل عليه في التعليقات واكتب الحمد لله الذي أكرمنا بالإسلام. الحقيقة أنها مجرد وهم بصري تم صنعه باستخدام الذكاء الاصطناعي، ولا وجود لحورية البحر إطلاقا، هي فقط أسطورة خيالية. بالمناسبة، كم مرة ظهرت كلمة العلماء في الفيديو؟ أخبرني في التعليقات.